تحية لكل المستمعين وكل المشاهدين اللي كيتبعونا الآن مباشرة عبر أمواج أرابيل. نحييكم جميعا. وكما أشرت معنا الدكتور مهدي طالب. دكتور شكرا كثير لتلبية الدعوة، وإحنا كنتسنوك مرة في الشهر. مرحبا بك. أهلا وسهلا، شكرا على الضيافة، و كنشكر مسبقا يعني المستمعين اللي كيهتموا بهذا البرنامج الطبي. إذن اليوم اختارينا مادام أن العالم كله كيتكلم على واحد الفيروس اللي هو كورونا، واللي اليوم آخر الإحصائيات في الأخبار كتقول على أنه 361 اللي ماتوا و17,000 الحالة اللي مصابة، هذا فقط في الصين. إذا تكلمنا ربما الأرقام في دول أخرى قليلة جدا، ولكن مع ذلك أعلنت المنظمة الصحية العالمية منظمة الصحة العالمية حالة طوارئ 5 ديال المرات دوليا. كان ذلك بعد انتشار إنفلونزا الخنازير عام 2009، شلل الأطفال عام 2004، وزيكا عام 2016، إيبولا عام 2014 و2019، والآن ربما تستعد المنظمة كذلك لإعلان حالة طوارئ للحالة السادسة. والحالات اليوم اللي تسجلت كما قلنا هناك حالات خارج الصين مثل بريطانيا، فرنسا، ألمانيا، كندا، ماليزيا، الفلبين، فنلندا، اليابان والإمارات. إذن فيروس اللي اليوم الكل يتحدث عنه. لكن قبل ذلك غادي نشوفوا مع الدكتور مهدي طالب يعرفنا بعدا شنو هي الفيروسات. دكتور بسم الله الرحمن الرحيم. واحد المعلومة يعني قلتي، هو المنظمة العالمية للصحة أعلنت حالة الطوارئ يوم الخميس. إذن يعني تم إعلان فعلا للمرة السادسة يعني في التاريخ ديالها. نعم. وهذه المرات كلها في يعني في هذه السنوات الأخيرة. إذا شفنا يعني من 2000 نحن جاي من 2004 2009 2014. طبيعة الحال، لأن ممكن نقولوا في مطلع هذا القرن هذا يعني الفيروسات هذه لي زيبيديمي كثروا لأسباب كثيرة، واللي يمكن نذكروا من بينها يعني أولا لا بوبولاسيون كبرات ديال يعني السكان العالم كثروا، الديموغرافي والكثافه السكان في اسيا كثيره بزاف، وهذاك الشيء علاش تقريبا لي زيبيديمي كيكونوا في اسيا وفي افريقيا غالبا تيجيو من تما لان الكثافه كثيره. ومن بين الاسباب كذلك من غير هذه الكثافه ديال السكان هو لا موندياليزاسيون، يعني كينتشر بسرعه، لان الان ولاو العولمه ولاو يعني حتى لهذاك يعني ولات واحد الشبكه، العالم ولا بحال شبكه ديال الاتصال، يعني الانسان كينتقل الى غير ذلك يعني بواحد السهوله. ومن بين الاسباب اكيد لو ريشوفمون كليماتيك، لان كنعرفوا بان الفيروس كيحتاج لواحد ليكو سيستيم خاص باش يديفلوبا، وكنشوفوا بان يعني هاد لي ديسيني الاخرين كثروا هاد الحالات ديال لي زيبيديمي ناتجه على يعني هاد الاسباب اللي ذكرت. فنرجع للسؤال ديالك اللي هو تعريف شنو هو الفيروس. الفيروس يعني اول مره تعرف شنو هو الفيروس هو في الاواخر ديال القرن 19. كان دوك لي فوي ديال يعني في النباتات، لي فوي ديال الطبع ديال التبغ كانوا تصابوا بواحد المرض اللي انتشر بسرعه، وهناك اكتشف بانه هذاك المرض ناتج عن الفيروس. وشنو هو الفيروس؟ هو واحد ماشي خليه، ماشي سيلول، وانما هو واحد البارتيكول اللي عندها حتى هي واحد يعني ان جينوم، يعني واحد يعني جينات اللي كتكونها. هذاك لي جينوم كنعرفوا بان عندنا دو تيب ديال لي جينوم، اما كيكون ان ار دي ان ولا ان اي ار ان، بالانجليزيه ار ان ولا دي ان ا. فهذا الفيروس كيكون عنده اما دي ان ولا اي ار ان، وكيكون عنده ان جينوم اللي كيخليه يريزيستي الحالات الى غير ذلك، كيخلي يعني عنده دوك الجينات اللي كتكونوا. ولذلك كنلقاو بعض الفيروسات كيوقع لهم ميوتاسيون في لي جين بحال هذا الكورونا فيروس، لان الكورونا فيروس ماشي اول مره غنعرفوه.
كورونا فيروس يعني كيصيب الانسان من زمان تيصيب الانسان. اذا ماشي هذه اول مره. لا يعني نوع الفيروس، ولكن نعم. اول مره كنعرفوا هذا النوع من الكورونا فيروس نعم. اللي عنده واحد الميوتاسيون، يعني وقعت فيه واحد الميوتاسيون، وقعوا يعني داك الجينات ديالو التغيرات وصار يعني تغير حتى هو حتى في الاعراض اللي تيعطي الى غير ذلك. اذا الكورونا فيروس كاينين انواع اللي كان تيصيبوا الانسان بلا ما يحس باي حاجه. احيانا الانسان ما تيحسش كاع بشي حاجه، تيكون عنده الفيروس ما تيحس حتى بشي مرض، وبعض المرات تيعطيه بتيت غريب كما الاعراض ديال لا غريب، السعله ولا النيوفيدوزو ولا شي حاجه، وبعض المرات في الجهاز الهضمي بحال لون غاسترونتيريت. يعني هذا الكورونا فيروس العادي اللي كنعرفه. والكورونا فيروس اللي كاين دابا واللي قبل منه، لان ماشي اول مره يعني كنتكلموا على الكورونا فيروس، كان ديجا في 2003. في 2003 كان في الصين لو سخاس، كنسميو لو سخاس ولا لو سارس، سا ديبون واش كنهضروا بالفرنسي ولا بالانجليزيه. هذاك لو سخاس كان يعني باثوجين، يعني فيروس كورونا فيروس اللي تيمرض، ماشي بحال الكورونا فيروس العادي اللي تنعرفوه عن الانسان. وفي 2013 كان في السعوديه اللي هو لو ميرس، يعني ام او يعني ميدل ايست، يعني الشرق الاوسط، كذلك في 2013. اذا هذه ماشي اول مره، ولكن ثالث مره كنتكلموا على الكورونا فيروس كفيروس، يعني اللي هو باثوجين واللي هو تنتشر بسرعه عند الانسان. وعلاش وقعت الضجه اليوم مادام انه كانوا فيروسات؟ واش هو اليوم اخطر من اي وقت مضى؟ هو الانتشار اللي بسرعه. هو لا خدينا مثلا لو سخاس ديال 2003 اللي كان في الصين. اولا الصين في ذاك الوقت ما تعاملتش بحال هذه المره. كانت تقريبا خباتو واحد ما تكلمتش عليه بسرعه، سو كي في انتشر. واللي شنو اللي جعلو يعني يكتشفوا هذاك الوقت هو واحد الطبيب صيني اللي مشى لهونغ كونغ وهو مريض، ما حسش براسو. حتى لهونغ كونغ عاد وقع الديبيستاج وعرفوا بان كاين الفيروس، وهذه تما فين دار دياغنوستيك اول مره. ولكن بعد شي 6 شهور هكاك وما مخبين يعني ما اعلنوش عليها. هذه المره لا، هذه المره كنلاحظوا بان الصين يعني تعاونت مع المنظمه العالميه للصحه، وتعاونت يعني مع الدول وعلنت بسرعه، وخا شويه وقع واحد التاخير في الاول، ولكن على الاقل يعني الكولابور وعلنت بسرعه على هذا الفيروس وحتى على نوعيه الجينوم. لان الصين ما نساوش بالتجارب اللي عندها ديال هذه الفيروسات، صبحت من الدول المتقدمه في الميدان الفيرولوجي، يعني في المختبرات الفيرولوجي، والباحثين يعني تقدموا بزاف وصبحوا من الاولين يعني في العالم في هذا الميدان، في البحث العلمي في الميدان ديال الفيرولوجي. وبسرعه يعني عملوا هذاك سميتو لو جينوم، يعني طلعوا شنو هو بالضبط لي سيكونس ديال لاي ار ان ديال لي جين ديال هذا الفيروس هذا، وعطاوه يعني المختبرات العالميه كلها باش تشتغل اما يعني في الديتكسيون، يعني في المختبرات باش نعرفوا يعني ديبيستاج كل حامل الفيروس ولا لا. لان انطلاقا من الجينوم باش كنعرفوا كنديروا لي كيت دو ديتكسيون ولي تريتمون، كذلك لي لابوراتوار يبداو يبحثوا في التريتمون، وكذلك ايفونتويلمون الفاكسان جلبه. لان كنعرفوا مثلا في 2003 كانوا لي فاكسان بداو تيبحثوا على الفاكسان وحبسوا البحث. علاش حبسوا البحث؟ لان ليبيديمي يعني مشات بسرعه، ما بقاتش يعني واخا ماتوا 800 ديال الاشخاص تقريبا، واللي هي نسبه كتمثل 10% من الناس المصابين ذاك الوقت. ليبيديمي تحصرت بسرعه، ولذلك حتى المختبرات اللي بدات في البحث عن الفاكسان وقفت البحث ديالها لان ما بقاتش جدوى منه. ولكن في 2013 ملي جا لو ميرس ديال السعوديه، كذلك نفس الشيء بداو ابحاث في الفاكسان، وهذه الابحاث ما توقفتش لان لو ميرس باقي جاري حتى الان مره كيوقع كنقولوا كاين شي واحد عنده الكورونا فيروس ديال السعوديه، تلقى في هذه البلاد ولا في هذه البلاد، خصوصا يعني في السعوديه وفي ديك النواحي. اذا هذا والميرس علاش عاود يعني بقاو لي فاكسان هذا؟ لان
هو قاتل اكثر من ديك 10% ديال 2003 ديال لو سخاس. الميرس تيدير تقريبا تيقتل 35% ديال المصابين. هل من توضيح دكتور، الصين، السعوديه، افريقيا، ايبولا سمعنا انه حنا تكلمنا على كثافه السكان. هذا الشيء علاش ذكرت هذا المشكل ديال الكثافه السكانيه في الاول. كاين شي اسباب اخرى اللي ربما كيفاش كيوقع مثلا في السعوديه؟ واش من الحراره مثلا في افريقيا ايبولا شفنا انه واحد العدد ديال الدول كانت مقاطعه، واحد العدد ديال الدول الافريقيه ما كتزورهاش، كان وقع كذلك ضجه. هاد لي فيروس والاسماء ديالهم المختلفه. لا هو ماشي فقط يعني الكثافه السكانيه، ولكن حتى العادات. مثلا الى خدينا لو سخاس، هو باش نعرفوا يعني الكورونا فيروس هو اولا كيكون في لي ماميفير، في الحيوانات، وتنتقل من الحيوانات للانسان. ثم بحال هذا الفيروس دابا اللي كاين الان هو يقال ممكن يكون من لا شوف سوري. علاش؟ لان في هذاك المارشي اللي في ووهان اللي ظهر فيه الفيروس، ماشي غير مارشي ديال الحوت ديال السمك، ولكن فيه حتى بعض لي ماميفير اللي كيتباعوا بعض الطيور. وكنعرفوا بان لو سخاس يعني الاول اللي كان في الصين في 2003 جا من لا شوف سوري، وهذا المارشي كتباع فيه لا شوف سوري، ولي شينوا كيكونسوميو لا شوف سوري. وممكن حتى من لا شوف سوري ينتقل لان اوتر ماميفير، ومن ثم ينتقل للوم. مازال ما عرفناش بالضبط. ربما من التعابين اللي كتاكل هذوك لي شوف سوري. التعابين اظن قليل، النسبه قليله. علاش؟ لان الثعبان عنده الدم بارد. سي ان ماميفير ا سون فروا contrairement les mammifères الاخرين. il est peu probable que ça vienne من الثعبان، ولكن الله اعلم ممكن الفيروس يوقعوا فيه ممكن الفيروس يوقعوا فيه دي ميوتاسيون، يقدر يعيش في لو سون فروا. سا سي بوسيبل ديال التعبان. المهم هو بروبابلمون لا شوف سوري كوم بروميير كوز، و عن طريق ان اوتر ماميفير ولا ديريكتومون انتقلت للانسان، ومن الانسان ولات كتنتقل لانسان اخر. هذا تبت بان هذا الفيروس اللي كاين دابا كينتقل من انسان لانسان. علاش تبت؟ لان ما بقاوش غير الناس اللي كانوا في المارشي هما اللي مرضوا، صبحوا حتى لي بيرسونيل سوانيون مرضوا. ملي كيوليو لي بيرسونيل سوانيون سا فيدير كونتاميني بار لو باسيون ديريكتومون. دونك اذا كاين انتقال من انسان لانسان. وحتى لقينا عائلات كاملين مرضوا، يعني دوزوا لبعضياتهم لا مالادي. اذا هذا السؤال ديال واش كينتقل من انسان لانسان، هذا سي سور كو كينتقل من انسان لانسان. وهذا الشيء علاش ليبيديمي كتكبر وخاص لازم الاحتياط. وهذا الشيء علاش منظمه العالميه الصحيه يعني اعلنت حاله طوارئ في هذا المشكل هذا. وبغيت نرجع غير للنسبه ديال الوفيات في هذا الفيروس اللي كاين دابا، هي اقل لحد الان، اقل بكثير من النسبه ديال الوفيات ديال 2013 ولا 2003. هي الان بين 2 و 3%، وربما تكون اقل. علاش؟ لان ممكن يكون حالات غير معلن عنها، اللي هي اما ما عندهمش لي سيمبتوم، ما كاينش اعراض، او ناس اللي عندهم الفيروس ولكن عندهم غير ان سامبل غيم ولا شي حاجه وما تعلنش عليهم. اذا ممكن الحالات، يعني عدد الوفيات اللي معلن عنها الان راه معروف، ولكن عدد الحالات غير معروف. يعني اكيد انه على الاقل غيكون واحد دوبل ولا تريبل ديال هادشي اللي اعلن عنه الى غايه اليوم. الان كيفاش كيتم اكتشاف يعني هاد الفيروسات دكتور؟ يعني واش غير الحالات اللي كتبان على الانسان، ولا ربما اخذ الاحتياط قبل يمكن بعض الحيوانات؟ مثلا الان كنتكلموا على هاد الوطواط اللي هو يمكن حامل للفيروس. كيفاش كتمكن نعرفوا قبل ومسبقا الفيروس ولا حتى كيوقع عاد كنبداو نكتشفوا؟ لا هو يعني بالنسبه للحيوان ما يمكنش نديبيستيو الحيوانات. سي يعني شوز كلير. بون في السعوديه سيتي الدرومادير، مي بوتيتر من الدرومادير تا هو جاتو من لا شوف سوري، اون سي با. مي ما يمكنش، ولكن الانسان ما يمكنش نديبيستيو تو الموند. اللي كيوقع هو ملي دابا يعني عرفنا لو فويي اوريجينال اللي هو هذيك المدينه وهذيك لا ريجيون. الان تسدت ديك لا ريجيون، يعني كل شيء كونترولي، لي فيرمي باش ما ينتشرش الوباء. واللي خرجوا قبل وهذا وجات معاهم لا مالادي،
الان ما بقاش غير في ذاك الفويه، كاين حتى في مدن يعني تقريبا الصين كامله فيها، وماشي غير الصين، حتى تايلاند، اليابان في حالات الى غير ذلك، الفيتنام، كاع هذوك الدول ديال الاسيويه اللي عندها لا بروكسيميتي مع الصين، وكاين واحد الترافيك هيومان يعني في لي فرونتيير، وقريب تما كاين واحد ليشونج ايكونوميك هذا في ديك لا ريجيون، كاين يعني انتقلت لدول اخرى. ولكن لو فويي برينسيبال بور المومون يعني إلي سورفيي الى درجه ان الصين راه كتبني في مستشفى في ووهان باش ما يخرجوش الناس، باش بور لي زيزولي سور بلاس، لان بواحد السرعه كتبني واحد المستشفى يعني واحد السرعه فائقه اللي باش تسواني الناس تما ودير لهم ديبيستاج تما في هذاك في عين المكان. المشكل هو ملي كيجي الواحد مثلا في المطارات تيتكونترولا في الخروج ديالو من الصين وحتى في الوصول ديالو للمطار للمكان اللي غادي ليه. الكونترول تيوقع بدي كاميرا دو ديتيكسيون ديال لا تمبيراتور ا ديستانس، يعني كاميرا ا ديستانس كديتيكتي واش عندك لا تمبيراتور ولا لا. الصين ماشي غير الصين، الدول الاسيويه عندها هاد الانسترومون من زمان. علاش؟ لان كان عندهم المشكل قبل، اذا بقاو يل سو سون يعني بقاو دائما موجودين ايكيبي، راهم ايكيبي دابا بلي كاميرا. هنا مازال سيتي با انكور لو كا، مي اون اوروب يا با دو بروبليم، ايزون انستالي سكيل فو بور ديتيكتي لا تمبيراتور. المشكل اللي كاين هو ماشي كاع الناس عندها لا تمبيراتور. علاش؟ حيت كاين اللي كتكون عنده لا تمبيراتور وكياخذ باراسيتامول، دونك اون بو بلو ديتيكتي. هذاك الشيء علاش يا سورمون دي جون كي سون باسي sans problème, qui ont le virus, et on considère que c'est un rhume ou les choses. Tant qu'on n'est pas malade, il n'y a pas de danger pour soi. يعني كما قلنا لابد ما كتدوش شي حالات وهي اللي ربما وصلت لبعض البلدان. انا نعطيك مثلا افريقيا لحد الان ما كاينش شي حاله معلن عنها، ولكن ما كنظنش بان ما كاينش شي حاله. ضروري غتكون شي حاله، لان كاين واحد الترافيك كبير اقتصادي بين الصين وافريقيا. الصين موجوده في افريقيا في البلدان كامله. اذا يعني ما يمكنش مستحيل انه ما يكونش، ولكن باقي حتى حاله ما ديكلاري. علاش؟ اولا ما كاينش ليكيبمون نيسيسير في الدول الافريقيه بور ديبيستي، ولذلك علاش المنظمه العالميه للصحه اعلنت على حاله الطوارئ، لان ملي كتكون حاله طوارئ تيوقعوا شي حوايج يعني اللي كيوليو المنظمه العالميه للصحه كتفرضهم. يعني مثلا في لو ديبيستاج كتولي الدول كتعمل نفس العمليه ديال الديبيستاج، الكونترول في لي فرونتيير، يعني كيعطيوهم كومون اون دوا انفيزاجي باش كلشي يمشي بطريقه واحده، ويكون واحد التعاون بين الدول الى غير ذلك. ومن بين الامور هو ان المنظمه العالميه للصحه كتقول المختبرات اللي في الدول الغنيه واللي عندها يعني سيستم دو سونتي ديفلوبي تعاون الدول يعني الفقيره، وخصوصا الدول الافريقيه اذا كان مشكل. ولذلك مثلا يزون موبيليزي l'Institut Pasteur pour le dépistage في l'Afrique en cas de problème. Donc en cas de problème في l'Afrique, c'est clair que l'Institut Pasteur va être l'un des instituts qui va commencer à dépister. اذا كاين هذه الحاله. المشكل الاخر هو مثلا الناس اللي تيمشيو للمغرب ولا لاي بلاد في افريقيا مثلا ما تيجوش من الصين، ولو انك تمنع الطائرات ما تجيش من الصين، راه كاين الناس اللي تيترونزيتي والاغلبيه تيدوز لباري عاد تيهبط للمغرب. كازا كيدير شانغاي باري كازا، دونك لو فول ولا جاي عندك من كازا ماشي من الصين. اذا ما يمكنش تمنع وما يمكنش تحتوي المشكل 100%. هو غتنقص ولكن ما يمكنش تحتويه 100%. حاضر. انا علاش تكلمت قبيله على الفيروس وعلى هاد الحيوانات، لانه بعض المرات كنشوفوا علاقه النظافه دكتور، يعني علاقه النظافه بالمرشيات ديالنا بالاسواق ديالنا. احنا شفنا الان ان في ووهان يعني هذاك المنظر اللي كنشوفوه في الفيديوهات، يعني منظر مقزز، كل شيء كيتباع تما، كل شيء كيتكال تما، الدمايات ما المعيشه ديال هاد الفيروسات في هاد الاسواق وفي هاد هو بالنسبه لهذا النوع ديال الفيروس الكورونا فيروس، يعني الا بغينا نحتاطوا مثلا باش ما يكونش عندنا يعني هو اولا شكون اللي غيحتاط؟ هو الانسان اللي كان يعني بمقربه من انسان مريض، يعني قل من مترو، لان الفيروس ما ينتقلش الا كنتي بعيد من المريض اكثر من متر. اذا تينتقل الا قربتي ليه يعني متر ولا اقل تكون قريب له. علاش كينتقل؟ لان كينتقل بدوك لي غوتليت مع ديك السعله ملي كيجي ديك لاتو كيكحب كيطيروا دوك لي غوتليت ديال لا ساليف، تينتقل بهم لي غوتليت دو ساليف. اذا الا كنا اكثر من مترو ما غاديش ينتقل. هذه اول شيء.
ثانيا الا مشيتي للصين، الا كنت يلا رجعتي من الصين او لا غادي تمشي، في هذه الحاله ضروري يعني الاحتياط بالماسك. كتعمل لي ماسك يفو شوازيغ لو بون ماسك. دابا راه كاينين بينيوري دي ماسك في الصين وهذه، لان كاع الناس شراو لي ماسك ما بقاوش تلقاوهم. دونك تيخص توضع ان ماسك. الحاجه الاخرى هو الا سعل الواحد الا يعطس ولا شي حاجه يديرها مشوار يعطس فيه، ما يعطسش هكا. الا كان مريض عنده هو مريض ولا ما مريضش في الحقيقه، هو من الاخلاق يعني اللي كنعرفوها بعض المرات في المترو ولا في الترام وهذه خصو يدير ان مشوار. ولا كان ما يعني مريض، هو المريض خصو يدير الماسك. ولكن الا كان مثلا اون كونتاكت ولا جا من الصين شنو، ملي يعطس ذاك المشوار كيسدو ويرميه في لابوبيل غابيدمون باش ما يبقاش. اذا هذه بين الحوايج الاخرى غسيل اليد. خص الانسان يغسل يدو بالصابون وايفونتويلمون يديزانفيكتي بالالكول من بعد يدير داك لي برودوي هيدرو الكوليك اللي بور ديزانفيكسيون دي مان. هذه يعني من بين الامور اللي خص الانسان يحتاط لها. وإلا مشينا للبلاد اللي فيه الوباء مثلا الصين، الانسان يحتاط ما ياكلش اللحم الا ما كانش طيب مزيان. دونك لي تو سكي فيوند كرو ولا فيوند با تري بيان كويت الفو ايفيتي. علاش؟ لان الفيروس يكون يعني ما يموتش الا كان في ديك في لا فيوند في لي ماميفير، il va pas mourir الا ما كانش طيب مزيان، الا ما كانش ذاك اللحم طيب مزيان. هذه يعني كنعرفوا ان الناس كيمشيو بزاف لتايلاند وخاصه الشباب انه يردوا البال ديالهم ويحديو راسهم مزيان. فوالا دونك هادو من بين لي كونساي. مانتنون ça c'est à l'échelle individuelle. Maintenant, à l'échelle internationale, les aéroports, il y a les contrôles, les sorties ou l'entrée la Chine, il y a vraiment beaucoup de contrôles, notamment dès que la région, il y a barricadé, dès que la région d'Aba, elle est complètement barricadée. Donc ça, c'est pour moi, c'est les caméras, les aéroports, les caméras thermiques. Tout ça, ça n'empêche pas 100%, mais ça peut réduire يعني le risque ديال. لحد الآن دكتور واحد غير مسألة مهمة. الإنسان إذا كان يعني كونتاكت مع المريض او لا يلا رجع من الصين، كان فواياج اون شين ولا في فواياج اللي فيها هاد كنعرفوا بزاف الناس كيمشيو دابا. هذوك في هذه الحاله اش تيخص الانسان الا شك في دارو رجع من الصين ولا كان اون كونتاكت وشك بان ممكن يكون عنده الفيروس، يعني عنده السعله، عنده السخانه، peut-être une gastroentérite لان ça peut donner des symptômes aussi digestifs. شك بان عنده الفيروس، اشنو خصو يعمل؟ ما خصوش يمشي لي زورجونس لان يمكن ينشر المرض للناس كاملين اللي قاعدين في ليزورجونس. ما خصوش يمشي عند الطبيب ديالو، خصو يبقى في بلاصتو، كيبقى في دارو كونفيني باش ما يعادي حتى شي واحد ويعيط للصون. هما عارفين عندهم لي كونسيني وتيصيفطوا له اللي كيجي للدار يدير له ديبيستاج في الدار. وعادي الا كان عنده لو فيروس تيمشي للوبيتال ميليتير اون ايزولمون، لان لوبيتال ديال نيدروفيرم هو السول. دونك تيمشي اون ايزولمون والايزولمون كيبقى 14 يوم، يعني كارونتين ديال 14 يوم. انا بغيت نتكلم على هذه القضيه ديال الحجر اللي كيبقى 14 يوم او حتى ال 20 يوم، نتكلموا عليها يعني من بعد الفاصل. لكن غير الا سمحتي لي، بلجيكا الحمد لله لحد الان ما مسجلاش اي حاله. ما مسجلاش، كما قلت ماشي معناه ما كاين حتى اي حاله، لان كاين كمان ان ترافيك. فرنسا فيها ما عرفتش شحال من حاله، 5 ولا اكثر، المانيا فيها، ايطاليا فيها. سا ميطونغي زعما ما يكون حتى شي واحد في بلجيكا، مي لحد الان الحمد لله ما كاينش شي حاله اللي معلن عنها. مي بوتيتر دي جون اسيمبتوماتيك، حيت كما قلنا الفيروس يقدر الانسان ما يكون عنده حتى شي اعراض، وممكن يكونوا دي جون اللي عندهم ان سامبل غريب، حيت سا ريسومبل لا غريب. اي اتونسيون سا تي موان كو لا غريب سو فيروس، يعني كو لا غريب سيزونيير. La grippe saisonnière, on a beaucoup plus de morts par la grippe saisonnière que من هذا الفيروس اللي احنا الان بيان سور. غير هو المشكل ديال هذا الفيروس هو واحد الانتشار بسرعه يعني. حاضر. مادام اننا كنتكلموا في بلجيكا، احنا شفنا في الاخبار انه بعض الشباب الصينيين اللي هما يا اما زايدين هنا يا اما كابرين هنا، اصبحوا الناس كيهربوا منهم، فبداو كيتشكاو هاد الناس علاش كتهربوا منا. واش حنا فيما شفنا الان شي صيني خصنا نهربوا منه؟ C'est une forme de racisme. Pour moi, c'est une forme de racisme et c'est pas normal. Les gens, c'est pas parce qu'on est asiatique qu'on a le virus. On peut être belge d'origine et revenir de Chine et avoir le virus ou risquer de contaminer. Donc c'est le fait d'avoir été dans la région et en Chine qui fait qu'il y a un risque, mais c'est pas le fait d'être chinois, ça c'est du n'importe quoi. نعم، وحقيقة أن المنظر اللي شفناه في التلفزة أنه أمر كما قلتي دكتور يعبر على أن الناس ما كيفهموش المسائل، ويمكن نوليو كنستعمل العنصرية ضد الناس.
فهذا j'avais vu شي حاجه من دايرين هذه كما je ne suis pas un virus نعم. les chinois qui affichaient ça je ne suis pas un virus. وهذا يعني اشكال لان الانسان كما قلت يا دكتور ربما يقدر بنادم راه يكون راجع مشى في تجاره ولا مشى في عمل ولا مشى في دراسه ورجع. وحنا نتكلموا على القضيه ديال الطلبه اللي ولا الناس العاملين هناك واللي رجعوا وتم الحجر ديالهم الان الى غايه 20 يوم. نرجع بعد الفاصل مستمعينا الكرام، مرحبا بكم. بعض الأسئلة كتوصلنا دينية ولكن احنا الآن مع الدكتور فغادي نخليو الأسئلة الدينية ربما نطرحوها على الشيوخ ديالنا. أعود إليك دكتور مهدي طليب. الآن كنشوفوا أنه بعض الدول اللي كترجع المواطنين ديالها كيتم حجزهم أو حجر عليهم لمدة معينة ما بين 14 و 20 يوم. هل هذا يعني أنه ضروري أنهم يمروا من هذا الحجر لهذه المدة المعينة حتى يتم يعني التأكد؟ هو إلا كان يعني كاين ان ريسك ديال يكونوا بورتور ديال الفيروس أكيد أنه ضروري. علاش؟ لأن الأعراض كما قلنا كتبان اللي كيتسمى لو طون دانكوباسيون، يعني الفيروس في الوقت اللي كيدخل الذات والوقت اللي كيبان اسبوع كنقولوا، ولكن jusqu'à 14 jours. يعني ça c'est le ce qui fait des 14 jours nécessaires. علاش؟ تيدار ان تيست في الاول ولا كان نيجاتيف خص يدار عاوتاني بعد اسبوع وبعد اسبوع باش نتاكدوا 100% بان هذا ما دزناش في ذاك لو طون دانكوباسيون. هذيك الساعه الا ما كانش في لي تيست كاملين ديك 14 يوم ما بقاش لو ريسك. c'est-à-dire هنا كنتاكدوا انه كنتاكدوا. ومساله اخرى مثلا الا كان واحد مثلا جا طياره ولقينا عنده ان فيروس، لقينا عنده لو فيروس، فهذاك الشيء علاش ديك لافيش ديال الفواياجور اللي امبورطونت il faut contacter كاع لي باساجي اللي كانوا معاه في الطياره، لان كلهم خص يعيطوا له pendant le vol il peut avoir contaminé الا ما اكتشفنا الا ما اكتشفنا حتى كانوا دازوا الناس وكل واحد مشى لدارو وطلق. لا راه كيعيطوا لهم ils font appel à tous les passagers de l'avion ماشي باش يرجعوا mais pour se manifester dès qu'il y a le moindre symptôme. حاضر. وإذا كما قلتي في البداية أن كل دولة خصها تكون يعني مجهزة نفسها. هادو سي لي ريكومونداسيون ديال لو ام اس ديال المنظمة العالمية للصحة، هما اللي عاطين هذاك الشيء. علاش اللي كتديكلاري لو ام اس بأن سي ان بروبليم دو سونتي مونديال سي اون اورجونس كيكونوا دي ريكومونداسيون uniforme في الدول كامله باش pour pouvoir collaborer. Sinon il y aura pas possibilité de collaboration. إلا ما كانوش les mêmes mécanismes اللي توضعوا في كل بلاد، خص يكونوا les mêmes mécanismes pour pouvoir communiquer et collaborer. نعم، كنذكر انه مجموعه من الطلبه، مجموعه من العاملين هناك يعني تم الاجلاء ديالهم لدولهم باسرع وقت ممكن، حيث كما قلنا انه كما كيجيو كما كيوصلوا لبلدانهم كيمروا مباشره للمستشفيات، خاصه المستشفيات العسكريه. علاش بالضبط المستشفى العسكري؟ لا ماشي بالضبط المستشفى العسكري. خص تعرف بان في بلجيكا ما كاينش شي ستركتور qui se prête à ça. Et donc le ministère de la Santé a décidé que ce soit l'hôpital militaire parce que c'est la structure qui se prête à l'isolement des patients. ولكن c'est pas la structure qui se prête au traitement. Attention, si maintenant un patient va mal, c'est pas là qu'il faut le traiter, c'est à Saint-Pierre. C'est à l'hôpital Saint-Pierre. Ce sont, je dis donc, c'est les seuls en Belgique. Donc, l'hôpital militaire pour l'isolement, etc. Et l'hôpital Saint-Pierre pour le traitement, parce que c'est le centre de référence en virologie, en infectiologie. C'est un peu comme l'hôpital d'Anvers pour tout ce qui est maladie tropicale. Donc il y a des centres comme ça qui sont spécialisés dans un domaine. علاش قلت هكذا؟ لأن شفت بلجيكا، شفت المغرب كذلك البارح الطائرة اللي نزلت وعلى متنها ما يزيد على 170 شخص عائدين من ووهان مباشرة للمستشفيات العسكرية سواء بالرباط أو بمكناس. يعني بالضبط ديريكتومون المستشفيات العسكريه موقع في بلجيكا هو موقع في المغرب، يعني ربما Là, probablement parce qu'ils sont mieux équipés pour ça, mais بحال دابا في فرنسا c'est pas المستشفى العسكري.
فرنسا هي دي إذا سونتر ماشي بالضروري لا ماشي لا ماشي بالضروره غير هو المستشفى العسكري في الرباط بوغ بزاف د الحوايج هو اللي خصك تمشي له صحيح سي لي ميو ايكيبي حقا داك الشيء اللي شفنا البارح يعني انه مستشفيات اللي في المستوى العالي. نختموا بك الان استاذ دكتور مهدي طالب، كيفاش يمكن نحميو نفوسنا ونحميو وليداتنا من الفيروس؟ هو ما كاينش يعني فو با بانيكي كنظن هذه اول حاجه. il faut pas de panique tant que on n'a pas de contact مع quelqu'un qui est revenu d'une région où il y a la maladie ou là on n'a pas de contact de proximité مع المريض كما قلت لك il faut être à 1 mètre tant que ما مشيناش للصين باش ناكلوا اللحم تما ولا شي حاجه la viande crue ou la être en contact donc il y a vraiment pas de risque de contamination comme ça. Il faut pas aller dans les endroits à risque, les hôpitaux, il faut pas aller fréquenter les milieux de soins si c'est pas nécessaire. Donc بحال دابا مثلا الزيارات في السبيطار كثروش بزاف يعني في هذه الحاله هذه il vaut mieux attendre un peu. Sinon se laver les mains quand on va dans une zone externe mais pour nous il y a vraiment pas de quoi s'inquiéter. اذا ما عندناش لاش نخافوا. نعاودوا هذيك القضيه ديال انك ما تشوفش الصيني وتظن بانه راه فيروس كيتمشى. لا ابدا ولكن اذا كانوا الموindre symptôme ديال comme un rhume ولا شنو la température un rhume bon c'est fréquent, le plus probable c'est une grippe normale saisonnière mais si on a un doute parce qu'on a été en contact ou directement ou indirectement avec un Chinois contaminé ou un Belge contaminé ou peu importe son origine, qui revient de Chine ou qui est malade ou si nous-mêmes on a été en Chine, dans ce cas-là, à faire الحالة il vaut mieux كما قلت نعيطوا le sang, ne pas aller aux urgences si on a le moindre doute نعيط le sang ou comme ça ils viennent faire le dépistage à domicile. بعض المرات الان كتوقع حتى انه مطاعم صينيه ما بقاش كيبغيو يمشيو ليها الناس اللي كانوا موالفين انهم يمشيو ياكلوا وكنعرفوا انه الان يعني c'est la psychose parce que les médias ont une responsabilité là-dedans donc on a beaucoup parlé c'est la une de tous les journaux et donc du coup il y a une certaine psychose qui s'installe mais elle n'est pas justifiée. باقي شي حاجه ما ذكرناهاش دكتور؟ ما عرفتش. المهم انه الانسان بنعاودوا نذكروا فقط ان الانسان ما تركبوش الخلعه او يخاف. احتياطات واجبه كما ذكر الدكتور مهدي، احتياطات واجبه. تغسلوا يديكم، تبعدوا من الناس اذا كانوا عرفتم انهم مرض غادي تقدروا تبعدوا منهم ولكن ما نخلقوش نوع من الفوضى او من نوع من الخلعه اللي هي زائده واللي ربما ما عندها حتى شي معنى. كنشكر الدكتور. شكرا لك كذلك. نتلاقاو الشهر المقبل ان شاء الله مره اخرى ان شاء الله. شكرا. تحيه لك دكتور مهدي طالب اللي كان معنا اليوم واللي قربنا من انواع الفيروسات وكذلك تكلمنا على فيروس كورونا بشكل كبير وشرح لنا انه يمكن الاشياء اللي ممكن ان تخلق لي الفيروس ولكن احنا الحمد لله لحد الساعه بعيدين كل البعد لكن دائما مع الاحتياطات. سأعود إليكم بعد لحظات.